والله ما نعرفش، انا ما تبعتهاش من الاول بصراحه، ما نعرفش كي قالوا تاخذ في 12 مليون ولا شنو ولا 15 لا ما وصلوش ل 12، اللي اقل شويه. هي قالت غلط، هذه حاجة ما حقها جاوبت فيها واحد. موضوع تحصين الثوره، انا عندي راي في حكاية تحصين الثوره. كويس يعملوا لها حصن حصين هذاك بدينار، هذاك يحطوا لها مثلا الثوره. الثورة صحيح هربت على روحها مشات. معناتها انا رايي كان يسمعوا كلامي يعملوا هكا كال dossier كل ويسكروا ويخليوا الناس تخدم على روحها بلا بلادة بلا تحصين بلا حتى شيء. صحيح مشى معناها الشهر والشهرين الاولانيين فاتوا و3 شهور الاولانيين فاتوا، وبعد عامين باش ترجع انت بالتوالي تعمل تحصين وتجمع ورويق فارغ. اعتبروا بمانديلا بعد 28 سنة حبس خرج ولا رئيس، قال لهم سيدي مش انا مقموع وواحد، هاو dossier الثورة وهاو dossier القمع وهاو dossier انا خويا مسامح، وهاي نخدموا على رواحنا. اللي سرق بطبيعة الحال يرجع الفليسات، والباقي كل يبدلوا. شوفوا ناس حاجة، ترى ناس جاية ميته بالجوع بلا تحصين بلا واحدة top ولا؟ معناها انا قلت لك السياسيين كل حط لهم flop. حط facteur مع اي ناس.